Fairmont York Hotel نروح. مرحبا حبايبي، مرحبا حبيباتي، شلونكم؟ هسه وصلنا للفندق، يعني فندق حلو خرافي، ما اقول لكم شلون. واسمه نسيته، كل مرة اتذكر اسمه Fairmont Royal York، وبقلب downtown. شوفوا ال tower مال تورنتو، شوفوا downtown يخبل، حلو حلو حلو. يا حلو. شوفوا هنا نسوي قهوة وشاي، وهنا إذا واحد يريد يشرب مشروبات روحية ومشروبات غازية، بس المشكلة بهاي المشروبات لازم واحد يدفع. وهنا شوفوا شقد شغل مرتب، شوفوا شقد حلو. خليني افتح الباب. تفضلوا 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 تفضلوا، شوفوا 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 الترتيبات. زين، وهنا إذا واحد يريد يخبي فلوس، لو ذهب، لو جوازات، هاي صندوق الخزانة، هاي الخزانة. ايه. وهاي مال اللابتوب، هاي تحطون لابتوب والواحد يحطه، كل شيء مرتبين. اي والله. مرحبا حبايبي، هاني ساهرة. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ هذه صديقتي لوما، وهذه ستيلا. هاي ستيلا. وهذه هاي الحلوة، هاي الدليل السياحي. اليوم تورنتو downtown. شوفوا احنا نمشي تورنتو، كل شيء اكو، ما اعرف شنو هاي المسابقة مال البايسكلات ما شنو. ايش هاي جماعتي الدليل السياحي. وين ستيلا؟ ستيلا وينك؟ الدليل السياحي ايش قد باقي للمطعم؟ رايحين المطعم، شو اسم المطعم؟ Carbon Bar. Carbon Bar، Carbon Bar. هياتنا وصلنا Carbon Bar، مو هالقد بعيد بس زين. مرحبا حبايبي، هسه جاء الاكل، هسه احنا بالمطعم وكلنا سوينا order مشاوي مال southern شنو مشاوي؟ Southern steak. Southern steak، ما اعرف شلون يقولوها. Anyways لما وينها لما؟ هاي. Okay هي قاعدين نتونس وناكل ونشرب. اكل شوفوا. طيب. وهاي اول لقمة بصحتكم، هاي اول لقمة بصحتكم. Cheers cheers cheers. طيب هواية، بس اليوم ما راح اطول بالاكل، خلينا ناكل. خلصنا اكل، شلون كان الاكل؟ شلون اكل؟ طيب؟ لملم شلون كان الاكل؟ وين لملم؟ كلش زين. هسه شبعنا. ها كان طيب. كان طيب، اي والله طيب. وهسه بنمشي بشوارع. فطسنا والله، طقينا اخ، اكلنا لحد ما انتفخنا، ويعني يلا let's go طقينا مثل ما يقولون. هسه بشوارع تورنتو بالليل نمشي للهوتيل، بيها ناس وبيها حتى بالليل كلها. اضويه. المدينة التي لا تنام. المدينة التي لا تنام فعلا، على قولي الاستاذة ايفيت. ايه، اهم اهم. شنو هاي؟ good life. هاي ما رياضه، اللي احنا ما نسوي رياضه، احنا ناكل. ايه، يشوفون من ورا، دا يشوفون لو ما دا يشوفون؟ لا، ما دا يشوفون. دا يشوفون لو ما دا يشوفون؟ خليني ابدل، يلا شوفوا. ها. عليها نصيحة. عليها نصيحة، عليها. بين العمارات. يبوي، شلون عمارات هذه؟ شلون عمارات هذه؟ تخبط يبوي. هسه مباشر تشوفوا هسه على وجهكم، ماكو شيء. هاي. هذا كلب حلو. شوفوا كلب حلو، يا كلب يا حلو. حطيت كلب هم تعب، ما يريد يمشي. تورنتو المدينة اللي ما تنام أبد. ونشوفكم، خلينا أساعدكم، نشوفكم بالهوتيل، بالفندق. Bye. هناك هسه اشوفكم CN Tower. شوفوا الوان الوان بالضبط. وهذول حبيباتي، لما تاخذ صور. وهاي هسه احنا وصلنا لفندقنا، اسمه Fairmont Royal York. هذا الفندق مالتنا، الليلة راح نقضيها هنا. خلينا نتقرب أكثر. هذا الباب المتحرك، خلينا نروح. هذا الفندق مالتنا، الليلة راح نقضيها هنا. شوفوا ايش قد فخم هذا الاوتيل، ايش قد كبير. هاي بس ندخل الهوتيل، لحد ما ندخل الغرفة مالتنا لازم نحط كمامات. طبعا فندق كبير هواي وراقي. وهنا دا يشوفون الملكة والملك، زياراتهم هنا. هسه احنا بالمصعد، مو؟ ايه، بالمصعد نصعد للغرفة. تعبانين، شبعانين، هلكانين، تعبنا. يا ايه، هسه رجعنا للغرفة. شوف المنظر الحلو ورايا، منظرنا من الغرفة هواية هواية طيب. هذا كان فيديونا ال vlog لليوم، اتمنى عجبكم الفيديو. لا تنسون الاشتراك وال share وال subscribe، ومع السلامة. Bye، see you next time. مع السلامة. Thank you. شكرا على المشاهدة. Bye. Good Thank you for night. watching. Bye. Love you. Bye حبايب قلبي. Bye.